جحفلة. يعني إذا إحنا كلنا هيك، يعني مين اللي بده يجرحنا؟ أنا اسمعي، أكثر إشي بتضايق منه لما باجي بحكي قدام شلة ولا قدام live عن هذا الإشي، والكل بيقول لي والله أنا زيك أنا زيك أنا زيك. طب مين الشخص اللي مش زينا؟ هاتوا نجيبه. ايه والله، والله بتفق معك. البارحة وانا حكيت لهم هذا الحكي، ما بعرف علشان شو حكيت لهم، بس هذا الحكي بس حكيته يعني. فوالله يعني هذا الإشي ندوش كثير صعب، يعني كثير كثير مش سهل إنك تهملي حالك وهيك، يعني فهمت علي؟ وخاصة إحنا عشان يعني خاصة أنا عشان أنا متغرب عن أهلي وبعايش لحالي وشغلي بال social media وهيك شغلات، فلما بهمل حالي بال social media وهيك بضر حالي، بضر حالي من ناحية بضر حالي من ناحية الشهرة، بضر حالي من ناحية الفلوس، بضر حالي من كثير شغلات إذا بهمل حالي. ليش لازم أظني بكل شيء شغال، فهمت علي؟ يعني ما أقطع شيء، أظل متفاعل، أظل أصور، أعمل إعلانات، أشتغل. بس أنا حمار، بس عايز شخص أترك كل شيء. شوفي بدبي طلع الصبح. روح نام. okay يلا تصبح على خير. يلا هاي bye. مش اطفي يلا. انت انت قلت شوف شوف والله انه على نياتكم ترزقون يا انس والله. انت بس كون نية وخليها على ربي والله. على نياتكم ترزقون يا ندوش. يلا والله يلا. شوف شو اكبر مخاوفك؟ اني افقد حدا من اهلي بصراحة. أنا هاي جد أكثر مخاوفي، أكبر مخاوفي، يعني بعد ما التجربة ما جربت كل شيء بالحياة، فهاي أكبر مخاوفي. يعني جربت كل المخاوف فصار يعني كل شيء صار معي. يعني okay أنا لساتني صغير بالعمر، بس مرقت مراحل أوه كثير، يعني كل شيء مرقت فيه بالحياة. هسه ضايل بس إنه أخسر حدا من أهلي، هاي جد راح تكون أكبر أكثر شيء ممكن أفقد، يعني شيء أكثر شيء عاطل ممكن يصير معي. أنت أكيد زيي. إن شاء الله. أنت زيي ولا في إشي تاني؟ أكبر مخاوفي؟ يمكن أنت عندك إشي تاني عادي، مو كل واحد عنده إشي. okay ما فزت عليكي، بس إنه جاوبي يعني، أكيد لازم أفوز عليكي عشان تحكي. والله أنا لما يسألني حدا ما بعرف أجاوب. أنت سبحان الله، بس تطلع من والله والله لما يسألني حدا ما بعرف أجاوب. بس تكوني فاتحة لحالك راديو راديو. يا اخوان انا بكون مع ندى تقول بعرفش احكي، بعرفش اجاوب، بعرفش اتكلم، بس هي تكون طالعه لحالها وانا بفوت عليها على ال live هيك بتصير تحكي. شوفوا الاغنيه هيك ندى. يعني ندى الكلام اللي بالاغنيه واللحن يعني ما بتسكت هيك. هيك هذا انت هيك بتحكي. ولك يلا غني يا الله غني. والله هاي كلها موسيقى. المهم انه انت سبحان الله بس ما تخجل منك الله. تخجلي مني. هي ما بتخجل. طب ولا ليش يعني انا بضلك ساكتة؟ ليش؟ والله انه انت تجيني في وقت متاخر، انا هلا بكون تعبانه كثير والله. لا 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 مش بس وقت متاخر، لا تهربي، باي وقت بتكوني زي هيك. لا والله زايدة هاي. والله بأي وقت، والله بأي وقت عادي. والله أنا زايدة، والله زايدة. وهل شخص متابعين رح يقولك إني اليوم كله وأنا هيك، يعني اليوم أنا مو اليوم كله هيك، بس شوية هيك. كذاب الكل بيحكي لي. في comment حلو اقنعني، خلص اقتنعت. احكي لك شو هو؟ شو؟ اقتنعت بصراحة، بعد هذا خلص اقتنعت. بتتأمل بجمالك صح كده. انا هيك بصراحة، بصراحة اقتنعت. يعني انا كنت يعني بيني وبينكم مفكر بتعملي ايه في الهدوم؟ داوني all in one الجديد؟ كنت مفكر بالموضوع. شو عم تحط انت؟ شو عم تحط؟ اعلان طلع صح كلامكم. انا كنت بصراحة هيك، بس كنت مستني حدا انه يحكي لي عشان انتبه. كان بيقولوا في حدا مزعلك ولا ما، مصيبة التعليقات هاي فيش منها امان. والله ولا ما حدا، ولا حدا انا مزعلني، انا بس هيك. يا يلا كمل اسألك انا. قلت لك اغنية اهداء الك ولا نخليها كمان شوي؟ يلا. ولا كمان شوي كده. ما وصلتني حتى حاجة من عند نورا، نورا ما بعثتليش، ما وصلتنيش l'invitation تاعها. يلا ندوش. شو لونك المفضل يا أنس أنت؟ أسود. إيه بعرف. بدي أسألك سؤال. اسألني. جاوبيني بصراحة. لا okay قال صراحة، كمان شوي الأسئلة. أنا أنت بتفكري من رقم من 1 ل 10، وأنا بفكر من 1 ل 10، وأنا بدي أحزر شو الرقم. معي مرتين وأنت معك مرتين، واللي بيحزر و maybe أنت بتكذب ولا أنا بكذب. كيف بدنا نعرف إنه إذا كنا نكذب؟ إيه بنحلف، يعني أكيد ما رح نحلف على لعبة كذب. يلا okay يلا مين يبلش أول ولا أكتب؟ نكتب. سبحان الله ابن حلال، ابن حلال والله. يعني انت بنت حلال وانا ابن حلال قد قلم. الله شو هالزوم، شو هالزوم، نورت الشاشة، نورت الشاشة. انت بتعرف شو عم بفكر؟ نورالي بتبعت. يلا اقبلها. بس حنحكي لها انه بدنا نلعب شوي وبنرجع لك. نورال. هاي ايش هيدي الحلاوة؟ نورال اعطيني بس، اعطينا ثواني وراجع لك، ثواني. انا رايحة اصلا. انا خليكي خليكي وانت ركزي معنا، ركزي معنا، ركزي معنا. ما فهمت، انت قلت لي روح من live؟ لا لا ركزي معنا، ركزي معنا. okay يلا مين يبلش، انا ولا انت؟ يلا انا. شوفي نورال، ندى حتحط رقم في بالها من 1 ل 10 وانا لازم احزره، معي مرتين. okay okay تتشاركي معنا باللعبة؟ ايه okay ليه لا. يلا انا اكتب ولا انت كتبتي؟ خلاص انا كتبت، يعني انا فكرت، يعني انت بتقول لي من 1 ل 10. ايه اكيد، يعني اكيد مش فوق ولا اقل، يعني اكيد. والله والله. 7. ايه 7. 7. والله انك دش. بدي احط mute على ال live كله، بدي احط mute، بدي احط بدي احط mute. اسمعي بدي ابعث لك كلمة، انا عارف انها تحكي لي بس ثواني شوي. كيف والله كيف، بس والله كيف والله. شو ها ها 7. انا شوفي كيف كتبتها. شوفي شو وصلي اماني كيف يا اخوان، كلكم اكتبوا له كفو، كلكم اكتبوا لي كفو. احكي لي كفو نوريل. كفو والله انك كفو، اقسم بالله ما شفت التعليقات. انتوا عم تعملوا لي مقلب؟ والله العظيم مو مقلب، والله العظيم جد. ليش؟ ليش مقلب؟ ما بعرف اقسم بالله يا اخوان. قولوا لي كفو، حتى اللي عند ندوش قولوا لي كفو، قالوا لي كفو. سبحان الله، انت فكرتي في رقم 7 نورال باللي راح نديره ولا لا؟ تعرف ليش؟ انت تهيؤاتك، وجهك، احساسك، مشاعرك بعطيني رقم 7. الله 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 على القارئ اللي معانا، الله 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 الله. انا لما طلعت الله بعيونك، الله الله، انا لما طلعت بعيونك قرأتهم، قرأت اللمعة اللي فيهم، اللمعة اللي فيهم جاية على شكل 7. والله عم بفكر نفس الاشي انس والله. هسا نشوف انت شاطرة ولا لا، هسا دورك. يلا اذا بتحزري مصيبة. اذا يا اخوان اللي بيكتب لي انت كتبت لها بالواتساب، اقسم بالله ما كتبت. والله ما كتب، والله ما كتبنا قسما عظما. مصيبة يعني، بديش يعني ليش يعني لازم اعمل معي، اعمل معي. بس خلينا نشوف اول اشي ندى رح تعرف ولا لا، لانه يعني اذا ما بتعرف معناته مش صحبة منيحة، يعني صحبة مو منيحة. يلا والله العظيم يعني انت بسؤال، سؤال بدنا نشوف تصويت. نوراني بتحكي ندى حتعرف الرقم ولا لا؟ انت جاي تتحممي على ال live؟ رح تعرف ولا لا؟ حاسس حالي مراية انا، حاسس حالي مراية. عم امزح المكياج، قالك جاي تتحممي على ال live. يعني ما عندي. نورال رح تحزر ندوش ولا لا؟ هذا مريض قال لك. والله انت بتضحك احيانا والله. الو انا ايه انت ايه احيانا شو قصدك احيانا؟ احيانا ايه الي هيا العب لعب العب العب. يلا انس اكتب رقمك. انت تقولي لي العب وهي بتقول لي اكتب، عمين نرد رد انا دخلنا نكتب. احنا لازم نلقاو الرقم تاعو. ايه عامل كنت يا عامل يا نوران اهدي شوي، خلينا نركز معنا ده بعدين. ركز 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 ركز. انت بتحكي حتلعب ولا ما حتلعب؟ حتلعب ولا ما حتعرف؟ العب العب العب. حتعرف ولا ما حتعرف ندى؟ مين مين؟ نديش حتعرف الرقم ولا لا؟ ايه اكيد اكيد ايه اكيد. انا متوتر لانه اذا عرفتيه ايش بيها هذا نوران؟ ايش بيها هذا ماله؟ ندى باغي نطردك بالضحك. لا لا ما انا هسه محتار بشغله، انه اخلي الرقم قريب من 7 ولا بعيد عن 7، هذا هو التوتر. okay راح اكتب. يلا يا انس والله يلا. ليش ما تقول راح نربحوا كنز كيلقاو. نضحك عم ضحك انا. او لا okay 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 بدي شو صاير لك انت؟ ها ها راح اكتب. ها ها بالتعليقات متحمسين اكثر من ندى، ما بعرفش ليش. يلا والله انا تقتلني بالضحك. يلا كتبت 4. بيكون 7 6 6. لا هيك يا ندى. شو؟ وينه؟ كتبته بالانجليزي وبالعربي. 6 6. عملت 6. انا جبتها انا جبتها انا جبتها انا جبتها. غدارة ندى غدارة. اكتبي رقم اكتبي رقم اكتبي رقم نورال. انا اكتب okay. ما توقعتك، راح توقعتك تجيبيها ندوش، بس يا حيف على انتوا كتبتوا قريب كثير، انا ما عرفتك غير انا حكتب رقم. يا حيف على اللايفات اللي بيناتنا. كتبت الرقم 9. وانتي ندى؟ 2. والله كفو والله كفو والله كل كفو. نورال عرفت رقمها 2. اقسم بالله كفو والله. نورال تسوي نحبك اكثر منه. اكيد تحبيني اكثر منه، شو صاير لك انت؟ normal اكيد. okay اكيد اكيد. يلا بدي اكتب رقم ولا خلاص؟ ديجوتا ديجوتا راح تعالي نلعب لعبة ثانية، تعالي نلعب لعبة ثانية. ايه بقى نلعب. 1-0 الي. okay ندوش يلا نلعب لعبة ثانية. يلا. انا اعطيت فعالية، طب انتوا اعملوا فعاليات، اعطونا العاب، يعني انا لازم اضل افكر واعطيكم. لك انت مخك كبير، نحن مخنا صغير، ما تخاف. انت من شان الله انت ضايل بس ايش؟ يعني مش عارف. يعني خلص غسلتيه مسحتيه حطيت كريم ايش؟ ايه بتعرف انك شو ضايل؟ ضايل أنا انت ضايل ندوش، ضايل انت تطلع ايدك من الشاشه وتعملي لها هيك. شو؟ ضايل بس انت تطلع ايدك من الشاشه بتدهني لها الكريم. ما فهمتش والو. انا ما فهمتش. بس ضايل، يلا لازم احكي جزائري، لازم انت تطلع ايدك وتدهني لها، تعمل وجهي. قولوا ايه يلا. ليش بس ليش؟ لانه يعني مسحت وجهها وحطت كريم وحطت عطر وحطت فاين وجابت منشفه ومشطت شعراتها. شو دخلك؟ ايش فيك يا اخوي؟ ايش فيك؟ انا بتكلم عربي هلا. ايش فيك؟ يعني انت كمان شوي بتدهني، انسي بصير نخاف، خليك هيك. يلا شو اللعبة؟ يلا راح ال make up يخرب بيتك، خوفتيني. حلوة بدون make up، هي اصلا ما تتغير بدون make up. ايه والله شكرا حب ندوشتي. يا اهدر الحقيقة يا عمري، انا بتكلم عن الحقيقة. بدافعوا عن بعض يا اخوان، بمزح بمزح يعني نورال، يعني بمزح. انا بعرف انك عم تمزح. لا بيقولوا لي بالتعليقات انت بتحكي جد لانه صح كلامك، لا بمزح. امزح. يلا يلا دور لعبة نورال. انا شو بدي العب معكم؟ يلا انت على بالها باللي ما عنديش فكرة. مش من لعبة. ندوش اعطينا لعبة انت. ما عندي العاب انا. okay انا بعطيكم لعبة هاي قوية، بس هاي بدكم تركزوا فيها كثير منيح. يا الله شو بتعمل؟ انا درني راسي، اتركني لحالي. شوفوا هاي اللعبة، شوفوا انا راح اعطيه هاي اللعبة حلوة، وصيروا العبوها بالدار ولعبوها مع اصحابكم. okay؟ ندوش بتحكي حرف، وهذا الحرف لازم نضل نحكي منه كلمات، حيوان، اي اشي نحكي، المهم نحكي منه جملة معروفة. بس ما بزبط نحكي بالون بعدين نصير نقول بلالين، بالونتي، بالونتها، لا بالون خاب تنحكى مرة بدون جمع وهيك. فانت بتعطينا حرف واحنا بنكمل ونشوف مين اللي راح يفوز للاخر. هسا اللي بس شو الصعب فيها انه بيجي دورك بسرعة لازم تجاوبي. يلا okay. اعطينا حرف. جيم. يا الله ما صعب. يلا جاي. انا بقرا عربي حمبك، ما تقولش بالعربية، انا ما نفهمش بالعربية. شو الجيم؟ اكيد ما راح نخليك انت تحكي انجليزي. لا بالجا يعني جا. بس انا امتى انا جيم يعني مثل ال gymnastique you know. okay بس بسرعة. شوفي الاسم الاول شو هو، برك الحرف الاول شو هو، كملي عليه الاخر. okay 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 غازي روحي هضري. جماعة ما نبليش وين هو الفيفي. يلا جيم قلت لكم. شو بنعمل؟ نهضروا بالجي. جيم. انا بحب الجيمناستيك. لا مش هيك. اعطيني كلمة كلمة. ما فهمتش، انا ما نفهمش، ما فهمتش. خليه يبعث، خليه يبعث، خليه يبعث. احكوا لمعتز يبعث لي. يلا يلا احكوا حرف، احكوا حرف. دال. انت شو الحرف هاي بتقول لك بتعرفش عربي، يعني شو بدها تطلع بحرف الدال؟ يلا. دلاع. نورين بدك تطلعي يعني شغلات من تمك بحرف الاد. يلا. بس امانه بالتعليقات لا تساعدونا ندوش ولا تساعدوني، لا تساعد، خلونا هيك من شطارتنا. يلا دلال دلال. داتني الدنيا داتني. يلا دلال. داتني الدنيا. okay يلا. دنيا. الدنيا نفسها. دودو. دنيا تبع الدنيا، الدنيا الدنيا. شو؟ لا ما فهمت انا، حدا يمدوا الاثنين الاخرين يجاوبوا ولا كيف؟ فهمني عشان افهم. كل واحد بيحكي جملة بنفس هذا الحرف، انا بحكي انت بتحكي. okay انا عندي دنيا. دنيا احلى، بس هي بتكون احلى امتى؟ كلمة كلمة، مش عبارة، مش قصيدة. كلمة كلمة. معقول الفيفي يبعث لي؟ لازم يعملوا شيء بالتيك توك. دنيا تبع امي. كلمة كلمة نورال، ماشي ماشي جملة. دنيا هو بيقول جملة. كلمة. دنيا. كيف حالك نورال؟ شو الأخبار؟ نسيك من اللعبة، كيفك أنت؟ دنيا. شو عملت اليوم؟ شو سويت اليوم؟ عن جد عم تحكي؟ يبعث لي. شو يبعث لي؟ شو سويت اليوم؟ أنا شو سويت اليوم؟ أنا رحت، ما نمت اليوم لأنه ندوش كانت عم تحكي معي، ما تركتني نوم. قولي والله. بعدين انا رحت ركضت، بعدين رحت على بيتي. متى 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 حكيتوا مع بعض؟ نسيت. نسيت. لا والله ما حكيتوا مع بعض. نسيت نسيت. بعدين قلت لك انا رحت على ال sport، بعدين رحت على بيتي، جبت اغراض من بيتي، بعدين رجعت على البيت امي وابي، بعدين نمت، بعدين فقت، بعدين هيك. هسا انا يعني. وانت؟ هسا انا يا اخوان ليش احنا الشباب غير البنات؟ هسا البنات بيحكوا مع بعض بالساعات، بس انا مستحيل احكي مع شاب صاحبي اكثر من 10 دقائق. نحن عندنا شو كمان، نحن نحكي. كمان هيك والله، نحن كمان هيك ما بنحكي مع كل بنات، اذا بس بنت، مو كل البنات هيك والله. يعني في انا أمور يمكن بنحكي احكي مع عليها. بنت، يمكن احكي مع بنت ساعتين ثلاثة، ممكن 4 ساعات، بس مع شاب يعني شو بدي احكي 4 ساعات؟ نحن ما تخاف والله، اذا بتسمع شو بنحكي كثير حلو. والله راح تقعد معنا 50 ساعة. راح تقعد معنا اكثر من ساعة والله. قولي والله. والله. طب يعني زي شو يعني مواضيع؟ يعني ان شاء الله مواضيع عن التيك توك وعن الهبل. بتعرف شو نحن انا وندى بنحكي عن كل شيء والله، عن شو هذا التيك توك؟ التيك توك ما نحكي عليه اصلا. ما نحكي اصلا على التيك توك، صاير التيك توك راح، التيك توك خلاص. نحكي على حياتنا. انت من ال stage الوحش. يعني جد اشي، يعني اشي مشوق انه الواحد يستمتع فيه وبيسمع، يعني سواليف حلوة. لقلنا ايه ناخد. بس تعرف بصراحة معقول في إله يعني بصراحة أنا خايف ندوش بتحكيش معك أصلا، بتحكي معها. ايه اكيد بحكي. والله انا بتغير علي. شو لابس أبيض زيي؟ وانا كمان. أنا بدي أروح ألبس بيج. هيك لابس بيج يا حلوش. كيف الحال، شو الأخبار؟ والله تمام. كيف انت؟ معتز ليش كل ما اغيب عنك برجع بلاقيك احلى؟ ايه الله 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 الله. معتز، معتز اكثر مكالمة حكيتها مع صاحب لإلك قديش مدتها؟ 3 دقائق. ندوش ونوريل بيحكوا 4 ساعات 5 ساعات. ندوش مبينة بتنم على الناس كثير زي مصطفى الخطيب. والله لا اقسم انت بالله. بتعرف نوريل؟ بتعرف نوريل انت صح؟ كيف عرفتي يا معتز؟ لا والله بصراحة لسه ما اعرف، انا بتشرف بس يعني حكوا لي عنها. اقول لك عنها، اقول لك عنها، قالوا لك اقول لك عني؟ أنا بدي دقيقة اقول له أعرف. عنك قبل ما يعرفك. شو قالوا لك؟ شو قالوا لك عني؟ انا بدي اعرف. احكي يا ناس، هسه بقول لك. قبل ما احكي لك شو حكوا لك عنه عشان اقول لك صح ولا غلط. حية. صح. بتاكلك. شو كمان؟ شو كمان؟ شو؟ شعره بضل مزيت. مزنخة، حكوا لي زنخة كمان. صح، لحد الان انت صح. شو معناتها زلخة؟ زلخة؟ زلخلة زلخة شو؟ طب يلا okay. مريولة. نورال، شو حكوا لك عن معتز؟ حكوا لي انه معتز يعني هو انسان مانو طيوب. صح. انسان حي، هو لا. حي حي. لا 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 مش حي. لا تغشي، انا حكيت لك هيك. okay علوشي okay. علوشي مش حي. قالوا لي هو بيحكي كثير عن الناس. حلو. صح صح، هاي صح. بتنكر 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 بهاي. وقالوا لي هو ما بيحب حدا. okay بتنكر؟ لا لا بس بنكر على ال live ما بحكي عن حدا. لا انسان من ال live على الحقيقة بتنكر. شو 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 مبين عم يكذب والله جبتها. okay طيب طيب. ندى وين ضايعة؟ ندى تايهة بأحلامها. هي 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 شوف هي هي. مثل. انا ومعتز شو عم نعمل؟ احنا قاعدين نفزع. don't care، افتح جولة بسرعة، don't care عندي. welcome. انا بدي العب مع يلا جولة couples، جولة اصحاب. يلا يلا ندى تعمل الجولة. ما أعمل. انا اقبل بس ما اعمل. مين عمل الجولة؟ ندى. هلا هلا والله okay ما في مشكلة. جماعة كبسوا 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 غير تكبيست كبيست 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 كبيست. شو؟ انت قد ايه تفتح ال live؟ عندي 8. كبسوا حبايبي، بدكم تفضحوني قدام معتز ونوريل نوريلا. لا عندي اسمعنا، انا عم افتح مع العرب، بس انا عندي سنتين وانا عم بفتح مع بس live مع فرنسا. Okay، بالتوفيق ان شاء الله. الله يوفقك انت كمان. ما بعرف قلت له هيك والله نريبوندي برك، ما عرفتش حتى كيف نهضر معاه. عاش كنت حاط بلتوني في شبيلو تاعنا، تعرفي نوران؟ ايه اكيد انا جزائرية. شبيلو تاعنا. تاعنا كيف تاعكم؟ تاعنا. تاعنا تاعنا. اكيد. وانت من وين؟ هي شد من عند الرب وشدوا يا ليل العرب. هذا ما على بالوش بلي انا اكبر مريولة في العالم. انا مجنونة، هذا مسكين ما على بالوش بيا، ما تقولولوش. انا اسمع قلت له قل له انا كيف بكون يعني هيك ما بينخلع. ليش ما تهضريش؟ يا جماعة كبسوا كبسوا كبسوا، هاي نديرو هاي نديرو هاي نهضروا غير مع بعضنا. كبسوا كبسوا. يا اخوان. شو صاير؟ يا اخوان يا اخوان يا اخوان كبسوا يا اخوان. الله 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 الله. يا اخوان كبسوا. الله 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 الله. تكبيساتكو. نورال جاي الاردن. طب كان قلت لي كان ما تعرفتش عليه. شو والله عم تضحك، انا بدي اضحك معكم يعني. اخوان كبسوا يا اخوان، كبسوا كبسوا يا اخوان. اناس شكله انس مش بعرف غير لما احط ايدي هيك. اناس bro اسمع، والله منيح انك تعرفت على ندى عشان تفتح لايفات تيك توك، هيك نشوفك على التيك توك bro. الله يسامحك. شكرا لريدر، ريدر اللي علمه. ريدر والله اجى عندي واقنعني بالموضوع. حلو حلو التيك توك والله bro، حلو حلو. معك كبسوا كبسوا كبسوا، قاعد كبست كبست كبست. بس في شغلات كبسوا كبسوا كبسوا. اي والله تعرفنا على ناس حلوين والله. يعني التيك توك الحلو فيه بعرفك على اشخاص بس. والله بعرفه حلو اقسم بالله. شكرا على التقييم يا مراد حبيبي. حلو فيه بعد بعرفك علاقات حلو. شبيه ما نورال متى جاي الاردن؟ يا اخوان ها؟ ما بعرف. وينكو وينكو؟ قولي جاي الاردن. ايه يلا بالسلامة ان شاء الله بتنور والله. ليش انت اردني؟ الاردن؟ الاردن. ايه. توصل بالسلامة. انا متى جاي انت؟ أنا والله bro هاي الفترة انت شفت تخمجت وانا قاعد في الاردن، هاي الفترة راح اطول، راح اقعد سنة وبستناك تيجي على دبي. تعال وراح اعمل لك مكان خاص، راح اعمل لك مكان خاص تفتح فيه لايفات. تعال بس انت. جاي بالشتاء دبي، بالصيف ما بفتهاش بالصيف يعني. يا bro انت شو جاي؟ انت جاي تقعد عندي. bro bro bro، هاي قولها ابو اسماعيل. يا bro انت بتعرف يا bro؟ هو ابو اسماعيل هذا فلسطيني صح؟ ايه فلسطيني. بتعرفه؟ والله كيف شخصيته؟ حبوب ولا كيف؟ حباب والله حباب. جحفلة. يي حبايبي انا نفس الموضوع، ديروا بالكم نوريلا تفوز علينا. جماعة كبسوا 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 كبسوا، جماعة كبسوا كبسوا كبسوا، جماعة كبسوا تكبيس جحفلة التكبيس. حبايبي كبيس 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 كبيس، جعفروا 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 جعفروا، جماعة ما خسروا جعفروا. وين فزعتوا؟ جحفل وين فزعتوا؟ التكبيس، جحفل وين التكبيس، جحفل التكبيس. وين فزعتوا؟ لا اوعكم نخسر والله، فضيحة بحقنا، فضيحة بحقنا، فضيحة فضيحة زيدوا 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 زيدوا. فضيحة فضيحة. 10. كفو كفو حبايبي كفو، شكرا يا قليل. لكيب مو جماعة أنا بدي أروح نام، أنا كتير تعبانة. إن شاء الله خليك. ميرسي يا جلادياتور. الله يخليكم. bye bye. ممتاز متشرفين. ممتاز نوران، مشان الله. شو؟ خليك مشان الله. شو قلت؟ خليك من شان الله. ليش؟ خلص خليك، اتركوش لحاله. يلا انا حنزل، تشرفت فيك يا نوران. بس انتم ما بتحكوا شو بدي. هي صدقت انت شو صدقت. معتز وين؟ خليك. انا انزعجت منكم والله عن جد. لا خليك يا ليش كنتوا عم تضحكوا؟ ما فهمت ليش انتم كنتوا عم تضحكوا. بدهم ايانا ننزل يا نوران. على معليش كنا نضحك قبيل، نسيت والله. ولك يا نوران انت على فكرة يعني حدا بينام هسه؟ انه شو مصحيكي لحد هسه؟ لا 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 تنزل. ما فهمت انا مانيش فاهمه انا شو عم يحكي والله. لا احلام jamais كنت مدايرته. والله انك يا نوريل انسانه منيحة. شكرا وانت كمان انس والله. بس تيجي على الاردن احكي لي عشان ما انزلش. لا بمزح بمزح. اسمعي اسمعي اسمعي، في خطه اذا زبطت انا عارفه ايه. حتزبط ولا لا؟ رح تزبط، انا كل شيء معي بيزبط. انا ما بحكي شينوا، يعني ما بحكي تشينج تشانج تشونج، انا بحكي بس عربي وفرنسي. يعني حتزبط اكيد؟ حتزبط. انا ده حتزبط؟ لا حتزبط. خلص رح تزبط. لا لا تخاف رح تزبط. انت هو اسمعي اسمعي. هم بتسمعوا معي كل شيء بزبط. اسمعي بدي اسالك سؤال بصراحة. ايه قلي. بس والله احنا مرة خططنا وما زبطت، بس كله بسببك. بس لو انك جيت معي انت رح يكون في الخطة هاي. هو والله كنا مرتبين لإشي زي هيك وهو تركني وراح على تونس. يعني وين ان شاء الله يا انس؟ هسا نورين اذا تمام يعني عندك الموضوع، خلينا نشوفكم والله. انا هناك مثل ما قلتي لي، بس انا انت عارفان، انت عارفان انا لوين وانت اصلا رايح ايه؟ بس ما بس فيك ترجع مرة تانية. لا على وين؟ على ايه بتصل معي روح يا خلص خذني معك. فيك ترجع مرة تانية. لا انه إيه ليه لا؟ مو هسه افهم شغله، افهم شغله. ايه قلي. عجد جد بدون مزح، ندى ماخذ كل شيء بالحياة مزح، لازم يكون في جدية. انا جدية. ندى ندى يا يا لا. ايه انا قالت لي ايه، انا اصلا قالت لي اذا بدي انا حسبتك عم تحكي يعني انه شو يا يا لا. على الموضوع اللي استشرتي فيه نوريل. كما قلت كما قلتي لي والله ما نعرف. خلص يلا بعدين اشوفكم على خير. bye يا معتز. لا ايه طب قولوا لي خليك وين رايح؟ bye معتز. معتز اقعد يا معتز، ليش رايح؟ معتز خليك bye bye، خليك يا رباء لسه. قلت لكم حلوين والله. معتز غلبانة عندي ربع سوايع وانا حل ال live وش بيكم؟ معتز شو بتعمل شعراتك؟ انا حلاق. مو مبينة عليك حلاق لانك ما والله انك كفو. انا شفت story تبعك هذيك النهار، والله انك كفو يعني. شوف بس والله انت اهبل يعني. وحده بتقول لك ليش هيك شعراتك، انت غبي يعني. قول لها ليش هيك شعراتك، اذا حلوين قول لها عيونك الحلوين مثلا يعني. بتقولها انا حلاق يعني، اذا انت حلاق لازم يكونوا شعراتك حلوين. هاي مصطفى الخطيب حلاق وشعره زي المكنسة. هي ما حكت ليش هيك شعراتك، انت شو حكيتي يا نوران؟ ليش هيك شعرك؟ بس انت اهبل. قلت لك شعراتك كثير حلوين. ضيعت حالك فرنسية. معك جواز فرنسي؟ ها عيونك حلوة. قل انا اصلا زايدة. قل انا كوافيرة مش حلاق. انا كوافير. انت كوافير؟ انا شعراتي ما منيحة. حفاف، نحن بنقوله في الجزائر حفاف. انت حفاف. حفاف. لا هو معتز، بتعرفي شو؟ بتعرفي شو معتز ندوش؟ بتعرفي شو معتز؟ شبيه. انا راجلي بيكون يعني بيكون راجلي تعرف راجلي عنده شركة تكبيس. ندوش معتز. قبلوني وحياة الله يا اخوان، ما كنت تحكوا في اللغز. شو عم يحكي؟ مين عم يحكي باللغز؟ انا والله ما عم افهم كلامهم، عم بضحك بس. ايه وصلت هسه يا نونان. انا ما صار فيي استوعب. بتعرف ندوش؟ ها قري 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 بتضحك شوف. والله قري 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 اي. والله ما افهم انا وضحك. احيانا انا بسأل سؤال اذا انس يعني عن جد عنده 22 سنة ولا عنده 15 سنة، احيانا عن جد. لا 21. احيانا بتحسيني 15 واحيانا بتحسيني ابصر ايه. صحة وهنا للكافيه. على قلبك شكرا، ما عندك راجل. بدي اتاكد من نورين. نورين يعني مبين عليه. نورين نورين بدي اتاكد من شغله. قر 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 قر. نشوف معتز، نشوف معتز. قر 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 قر. يي والله نشوف. ندى ندى ندوش ندوش. قر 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 قر. بسيطرة. okay، اتحدى اي حدا يضحكني. اتحدى معتز. okay okay، راح اجرب معتز وراح اجرب نورين. لا انس اتحدى اي حدا يزعلك، لانه انت لا والله مش يزعلني، مش يزعلني، بدك تزعليني انت، بديش انام هسه، بدي انام زعلان. خرب بيت. ما حدا يقدر يزعلك اصلا يعني. عندي. okay شوف مين بده يضحكني، اول واحد معتز. بحكي لك حزيره. ضحكني في اي طريقه، بس اذا ما ضحكني يعني شوف انا ضحكتك بسرعة. بشكل عام مش لك بس يا اخوان. لا. كيف السمكة بتسبح؟ انا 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 انا, أنا لازم تضحكني انا انا. وانت كمان كيف السمكة بتسبح؟ كيف؟ برجليها. لا بدي كيف بتلعب بشرابينك يا معتز؟ كيف السمكة الحامل بتسبح؟ الحامل؟ تسبح بتمها وبتعمل هيك. شو يعني كيف يعني السمك الحامل؟ يعني أول مرة بشوف سمكة حامل أنا. حامل؟ أكيد في أسماك حامل، وكيف يتكاثروا الأسماك يعني؟ لا كيف يجي الكافيار؟ okay اقعد اقعد احسن. عيد ما في. اقعد احسن، اقعد. جو جو جو. انا العربي ونبغي الزين يا معتز، انا العربي ونبغي الزين. انا والله يا جماعة النكتة كثير تافهة، بس انا شفتك قمت وقفت وعملت حركات فلازم اضحك. نشوف نورين نورين نورين. يلا يا اخوان. لا هي بضحك. يخليها في قلبك، يخليك شكاكه. انا ما بعرف اعمل هيك هيك حركات بالعربية. انا ما بعرف. بتقول انا ما بعرف اعمل حركات زي معتز عربية عشان اضحككم. okay okay. لا نورين لازم تضحكينا والله، لازم لازم ضروري. استنى بالعربي، استنى ايه استنى. نورا اللي نشوفها نضحك. اسمع نورين اصلا وجهها بضحك. جيبي فاين هو يمسح بوجهي. صارت تاوي. طلع عندك الصبح يا انس. تعوق زعما. يلا قر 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 قر. انس. او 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 عايز تضحكني. لا هي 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 انت بتخمم يعني. okay لازم اعمل نكتة؟ مش اي شيء، ضحكيني ضحكينا يعني. صراحة هي بتضحك يا والله. لا شو شو استنى. لا. ايه ايه قد ايه؟ هو تستحبوزك. لا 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 ما بعمل والله. بتضلك هيك ما تحكي، بتضل ايه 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 وما تحكي السولفه تبعك، ما تسولف السالفة تبعك. انا بروح اقول لك نكتة فرنسية. شو هو اللي يكون اصفر ويكون قدام الاصفر كندره ويكون قدام اسكت ويكون قدام الاسانسير؟ ايش؟ عيديها من الاول. شيء اصفر يكون قدام الاسانسير. شو هو شو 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 هو اللي يكون اصفر ويكون قدام الاسانسير؟ انا ما بحكي مثلكم، خليني tranquille. okay احكي لنا بالفرنسي نكتة. Ok, qu'est-ce qui gêne qui attend? طبعا الحاجة. Franchement, je rigole. Maintenant, je rigole. Vraiment pas moi, je rigole. Franchement, je rigole. Mais c'était censé te faire rire en fait. مين بنزيما؟ مش طبيعي قديش كانوا يحكوا لي اياها بباب الحارة. Il faut que je trouve la réponse. سمعت؟ لازم تلقى لي الجواب. شو هو اللي بيكون أصفر ويستنى قدام الأسانسير؟ شو دي jamais سمعتها في حياتي. اصفر؟ ايه شكون؟ انا قاعد ببحث عن شيء انس. بدي اسمعكم اشي يا كلب. يلا يلا. أنا قلت لك رح أعودها قد إيه من مرة؟ واحد لابس اصفر. لا شكون؟ مين اللي مين اللي يكون أصفر و الضوء. Non, c'est شينوي قدام الاسانسير. هاي بيكون شينوي شناوي، يعني شينوي قدام الاسانسير. ايش قدام الاسانسير؟ قلت لك واحد قدام الاسانسير. بس هي بتكون شينوي. هو بيكون كمان انا بديش احسسكم باجواء الصبح، حرام لانكم لسه الدنيا عندكم ليل. بس هي فرنسا بتضحك الناس لانكم ما بتضحك. بجاملك اول مرة بطلع معك قصة. Okay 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 okay. لا لا يا جماعة، عن جد عن جد اسمعوني منيح. يا اخوان بتعرفوا بالضوء اللي انا حاطه حس حالي معي مرض الصفران مصفرن. حوله ابيض. الإضاءة غير. بحبش اللون الابيض، ما بعرف ليش. حوله حط اشوف. الأبيض، حط. نشوف ابيض. اصلا انت اصلا ابيض. وين راحت؟ ما نعرف. نزلت مرة واحدة وبتحكي ما يكونش بند. ليش شو حكت؟ ما حكت. عيني قاعد على قلوبكم ها؟ طب هيك سؤال. لا والله ولا شيء، على العين والراس. هيك خبطت ايدي بالطاولة. ضحرت كبسة كبس هيك يعني. شو كنت عم تعمل؟ بس السلام عليكم. عليكم السلام. كيف الحال؟ والله بخير. كملت القعدة على الآخر. هلا والله أنس. حنثت والله نوران. هلا والله أنس. شلونك فيفي؟ الحمد لله، كيف حالك حبيبي؟ والله miss you bro. والله miss you too حبيبي. هلا والله أنس. أنس ايش فيك ما تبث؟ ايش فيك؟ والله يا bro داخل باكتئاب. افا يخسر لي ليه؟ تعب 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 والله، تعب تصوير وجهد. الله يعينك، اهم شيء انت مبسوط؟ الحمد لله. بس شوف نوران فندت. صح صار اعصار بالسعودية؟ لا ما صار اي اعصار. خايف خايف عن نوران اللي بتتبند؟ لا لا بحكوا لي بند. هي قفلت البث بس. انا بداية معرفتي بندى اخذت بند. ب3 ايام. انا عرفت ندى، حبينا بعض من اول بند. بداية معرفتي بندى اخذت بند ويلا يعني ايش؟ صار ايش؟ عندك صح. صار يروح يكتب لها في ال comment. فيفي كيف حالك؟ خير الحمد لله قلبي، كيف حالك؟ تمام الحمد لله. الله يسعدك حبيبي. سامي ابوي؟ من وين، من السعودية؟ اي نعم. من جدة. نعم. ما عليك زود يا حبيبي، ونعم بحالك. من جدة فيفي؟ لا قلبي من الرياض. من الرياض. يعني اكيد رحت على موسم الرياض. اكيد. والله رحت عليه، رحت عليه انا. والله جيت؟ والله جيت لفيت. وين رحت؟ وينترلاند؟ هذول على الملاهي والشغلات والفقاقية والزحاليق. اي وينترلاند. لسه ساكن محل ما انت؟ على وين؟ ندى ايش فيك ساكتة؟ نفسه بس عملت ديكورات وشيء. انا تعبانة والله تعبانة بس. ليه تعبانة ايش فيك؟ ليش تعبانة؟ لا قبل شوي كانت مروقة. لاني من 10 وانا فاتحة live. بس ما انا هسه كنا نحكي بالموضوع، لما اطلع معها بتمرض. من حقها يعني والله. حرام عليك يا انس، والله حرام عليك. لا والله امزح امزح انس، والله انس انس قلبي. تدري وش احسن شيء فيك انس؟ انت كل شيء فيك كويس والله، بس يعني ميزة كويسة تميزك انك ما تزعل. كيف يعني ميزة؟ اي ميزة فيك يعني انك ما تزعل. انا يعني تفرق بين المزح وتفرق بين الجد. انا ما من نوعي ما بزعل يعني، حتى معتز بيعرف. ما بزعل. معتز طيب هات احكي لنا شيء انت. إيه انا كمان ما بزعل. الله معتز، الله عليك، واضح في وجهك بشوش. حبيبي وانت كمان حبيبي. ايش في يا اخوان؟ ايش مالكو انت؟ عادي اخوان يحبون بعض الاسلام، عادي ما فيها شيء. الله يهديك يا رب، الله يهديك يا انس، الله يهديك. تفكيرك حلقة كذا منحط، تفكيرك بيبقى زي كذا نازل. يلا ندعم لنا جولة. لا انا خلاص بدي اروح. فلا تخاف الله، واحد يقول لي انت ما تخاف الله، اسلم. كيف عرفت؟ ندى حتى حتنامي؟ ايه والله. احمد انا شكلك لبيه قلبي، شرفت فيك ضفتك. شرف لي يا حبيبي. ايه احبك. إيه شو كنتوا تلعبوا جولة؟ انس ليه ليه انس ساكت؟ ليه ليه ليه؟ يلا الجولة الأخيرة وبروح أنا. يلا وين رايحة؟ أنام. ما في الجولة الأخيرة خلص معناته ما نلعبها. والله أخبطك يا فيفي، والله لا أخبطك. ما في والله أخبطك أدوخك والله. ندى. ها؟ خلاص تبي تنامين نامي. يا الله صراحة انتم يعني ما انت شفت ليش انا مع احمد هيك؟ لانه هو ينطقني بالسيف، احمد بخليني احكي بالسيف. احمد ليه في منافسة بيني انا وانس؟ خلاص بطلع، انا اكره منافسة. لا ما في اسكت اسكت، الله عليك اسكت، ما شاء الله عليك. معتز مين؟ معتز مين فريدة؟ فريدة حبيبة قلبي. الكل بيقول لي اسأل فريدة، اسأل معتز عن فريدة. يا فريدة صديق، صديقة عزيزة والله. معتز بتعرف انها قالت لي انها راح تفتح live اليوم، ما فتحتها. ليه؟ والله ما بعرف، هي قالت لي والله راح افتح، ما فتحت، قالت لي promise you. جد؟ ان شاء الله خير. من وين فريدة؟ وين عايشة؟ ليه انبسطت؟ عايشة في فرنسا. طلعت فيزا شنغل؟ لسه والله بحاول. يا اخوان احمد فيفي وين مستواك؟ شو؟ منحط. وين مستواك؟ صريح انا. ندى شو اسمه، للحين تحاولين تصيرين cute ولا خلاص؟ انا استرجم لي يعني مو نازل يعني هابط. والله تعبانة يا احمد، والله اني تعبانة بس. okay ايه سلامتك والله ندى، سلامتك. ان شاء الله بكره تفتحين بث وانت ان شاء الله مبسوطة وطيبة ان شاء الله. ادعي يلا. طيب ما زلت افتح بث. قل تكفى يا ربي تكفى كذا ويجيك. تكفى انت. لا عشان ندوش نعسانه بعد التحدي من نطفي خلاص، من كنا بنروح منه. يا so cute. يا الله في تصميم انتشر، انا وندى بنحكي وانت عامل هيك. ايوه ايه شفت تصميمهم، شفته منحط. يا الله مش طبيعي، والله شو ضحكت عليك. لا والله صدق والله حبايبي التصاميم اللي بتعملوها انا بشوفها بشخ ضحك. ايه شوفوا يبعتها لي لا اشوفها كمان. بنصير نعمل تحدي انا وندى مين التصميم اللي بعته الاثنين احلى. يا مع الدولة. انت اليع يا احمد، والله انك انت اليع. لا لا والله ذاك اليوم في فيديو. لا والله انك انت اليع، والله انك انت اليع، والله انك انت اليع يا يع. تدري ما انتبهت لمقطع بس ما عرفت ذاك اليوم دخلت على المقطع قلت يا ايش وجهي. احمد عنده وحدة طاقة تخليني اني احكي بالسيف علي، عنده وحدة طاقة مش normal. في فيديو منشور ندى قلت قلت لك عيني خربانة. هذا بالمنشور انستغرام مش تيك توك، fans منزله عندي بالانستغرام. اسمع منشور بشكل كبير عاد والله. اسمع يعني كان حتى هيك ما كان بدها تحكي انا قلت لها احكي فهمت علي؟ بس الشطارة وين؟ باللي بيعمل التصميم، هو بيخليه حلو وبيخليه مش حلو. طبعا تصميمهم حلو، بشوف فيديوهات انا. يا معتز تصاميمه حلوة، خاصة لما تنمر عليه، ما شاء الله عليك. انا تصميم اعلاناتك كله تنمر. فيفي. ايش فيفي مالك؟ لا لا بس كذا اعصابي كذا تتلف فجأة. متوترة؟ اتوتر انا اذا دخلت قست كذا اتوتر. يا اخوان ال score ترى انا قبل اتوتر كذا. الاصحاب هذول ما يفوزوا علينا. انا كذا اتوتر ترى معتز. جد؟ بكره تلقاني اذا دخلت مع ناس كذا ساكت اتوتر انا، كلهم يعرفوني. ما في لا هو ما جراءة. يتوتر، هو بس ما يقدر يحكي مع الناس المحترمة يعني. عشان كذا لازم الواطية اللي زيك يا واطية. يا ما كان بالي وقلبي ما حس الإحساس. الله انس شافنا قام يرسل لنا. يلا خذ عيش جوك يلا، انا بنسكت انا ما أدري. بس الحلو في الجولة هاي couples. انا وفيفي وندى وانس. بس بس مين بشلتكم البنت؟ فيفي ولا انت؟ بس مين البنت، انت ولا الفيفي عشان تكونوا couples؟ وحسب الاسم. احنا مو لازم نصير couples حبيبي، احنا اصلا couples. لا روح كلبز مع واحد كيف امك، انا ما امي داخل حبيبي تحطني شيء، انا ما ابغى احط المعتز. حماد بمزح معك والله. لا لا عادي عادي، ترى انا عادي، أنا احب اللي يسبني، تبي قسم بالله عادي. انبسط عشان بعدين افتح معه كذا فيصير ما يزعل مني ولا ازعل منه، يروح ابز بعد. الله عليك يا معتز، والله عجبتك صح؟ عجبتك انس؟ ايش طبيعي؟ على زين عجبتك؟ يا الله. خلص يخرب الجولة. بيتك يا معتز. فيفي والله والله انا انشرفت فيك، بمزح معك والله. يا حبيبي لا والله عادي، ترى انا عادي، ترى قسم بالله اني انبسط. انت بتعرف شو صار ندى؟ ندى الو ال guest الجاي امسكه، فهمتوا؟ كذا. بس الحلو في ال guest انه احنا اربع شباب. لا ما بسمح لك، stop بمزح معك، معلم. بمزح. انا وانت اتفق يا ما بسمح لك، معتز. stop stop ما اسمح لك، تمام stop. stop. لا تغلطون، لا تغلطون، انا انا cute، جاي. انا cute، شوفوني يا الله، لا حد يغلط. حبيبي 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 خلاص. بس سؤال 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 سؤال، انت شو خطر بث مقيد لمدة 10 دقائق كل هذا عشان تنمرنا على الفيفي؟ تبعي كمان. يلا الحلو فينا نسكر كلنا. انا راح اقفل. معتز الله يقلعك انتوا بلا لا تحذير يا جماعة. بسب علي، بسب علي فيفي تيك توك. اي عادي عادي عادي، انا ابغاها، انا ابغاها، انا ابغاها عادي. تيك توك شوفوه، لا ما راح تضبط. عدة ثلاث راح تتبند، عدة ثلاث. يلا 1 2 3 كذاب. شو عم يقول؟ انا ما فهمت. يلا ندى تبندت. كذابين، انا لا مستحيل. معقول تبند؟ اسمع فيفي. لا لا اسمع، شفتك لما ناديتها غبي انت، غبي غبي. اشوفك ترى قاعد اشوفك يا غبي، يا غبي، قاعد اشوفك يا غبي، يا غبي. تكفى تكفى انس، شغل ذكاء. يا أمل ليالي كانوا علي أنا، يا عيوني كوني أنا معك على طول. يا ما يا ما يا أمل ليالي كانوا علي أنا، يا عيوني كوني okay شوي وبرجع لكم. معك.